حيوان خرافي مركب من 3 أجزاء: رأس ذئب، مقدمة أسد، مؤخرة فرس النهر. الحيوان ده اسمه عمعم ومعناها الملتهم، وجت من كلمة عمعم كلمة همهم يا جماعة. الشايك الفرعون اللي أخرج بني إسرائيل من مصر يا جماعة. بتعمل إيه للموتى حتى الآن؟ كلها عادات إيه؟ فرعونية بحتة. المعابد الموجودة هنا في البر الغربي يا جماعة كلها بيسموها معابد تخليد الذكرى أو معابد الآلهة. قال لك ليه سموها تخليد ذكرى؟ على أساس قال لك إن الروح هتيجي تزور الجسد في اليوم اللي بيناسب وفاة إيه؟ الملك الميت. خلاص؟ فعشان كده سموها معابد إيه؟ تخليد الذكرى. وسموها معابد ملايين السنين لأن الملك كان يأمل أن إيه تخلد ذكراه مع إيه الإله. هنا طبعا يا جماعة كل ما هو خاص بالموتى مرتبط بعادات قديمة من أيام القدماء المصريين. كل العادات اللي بتتعمل إيه للموتى حتى الآن كلها عادات إيه فرعونية بحتة. الذكرى السنوية احنا قلنا من ايه الاحتفال كانوا بيعملوه في اليوم اللي يناسب وفاة ايه الملك. خلاص بعد كده 40 عملية التحنيط كانت تاخد 40 يوم. تمام. عمل في جثة الميت فبنهايتها كان يعملوا احتفال. فدي اللي خدنا منها فكرة ايه 40. 15 او الخميس الكبير يقول لك ان إيزيس اخذت تبحث عن اوزوريس وكانت تبكي لما النيل كان يفيض من دموعها من عين جزيرة فيلة، فوجدته في اليوم ال15 فعملوا احتفال بالعثور على مين؟ على اوزوريس. تمام. حتى ان دلوقتي الناس بترش ميه وترش الصبار. دي طبعا زمان كان ايه الملك يعين خادم. الخادم ده شغلانته ايه؟ شغلانته يغير الميه اللي موجوده قدام ايه المقبره، ويجمع ما تجود به الاراضي الزراعيه من الاوقاف والضياع اللي الملك عملها ايه للصرف على ايه على المقبره. يجمع ما تجود به الاراضي دي ويوزع على روح الميت فين؟ في الاحتفالات والمواسم الدينيه. من ضمن الحاجات القضايا الشائكة الفرعون اللي أخرج بني إسرائيل من مصر يا جماعة. الفرعون اللي طرد بني إسرائيل من مصر اختلفت الآراء في من هو الفرعون اللي أخرج بني إسرائيل من مصر. والكلام ده طبعا يا جماعة انطبق على يعني احتملوا أو اشتبهوا في حوالي ايه 12 ملك ان هم الفرعون اللي أخرج بني إسرائيل من مصر. ولكن أشهر 2 اشتهر عليهم ان هم احتمالية ان هم يكونوا الفرعون الملك رمسيس الثاني او ابنه الملك مرمبتاح. تمام. اللي قالوا الملك رمسيس الثاني استندوا ب4 أدلة ترجح ان يكون الملك رمسيس الثاني هو الفرعون اللي اخرج بني اسرائيل من مصر. السند الاول احنا شفنا النص اللي موجود في معبد الكرنك اللي بيدعو الشعب يتعبد اليه فيه. تمام. ان الملك الوحيد اللي دعا ان هو يعبد في حياته مين؟ الملك رمسيس الثاني. ده السند الاول. السند الثاني ان الفرعون اللي تم في عهد الخروج لازم يكون في حكم فترة ايه حكم كافية ان يولد ويبعث سيدنا موسى. فرمسيس الثاني حكم 67 سنة، عاش 97 سنة. تمام. ده السند الثاني. السند الثالث ان الملك الوحيد اللي نقل عاصمة الملك من طيبة الى بر رمسيس على اطلال اواريس ما بين بلبيس وفقوس الشرقية. تمام. اللي هي كانت عاصمة الهكسوس هو مين؟ الملك رمسيس الثاني. السند الرابع ان الملح اللي كان بيستخدم في التحنيط ملح من وادي النطرون، انما الملح اللي وجد في مومية رمسيس الثاني ملح شديد الملوحة مما ادى ان هو ايه عمل عملية ضفح على الجلد. فيحتمل ان يكون هو ايه ملح من فين؟ من البحر الاحمر. الناس اللي قالت ان هو الملك الناس اللي قالت ان هو الملك مرمبتاح. ليه؟ لان الملك الوحيد اللي ذكر في عهده اسم اسرائيل صراحة في النصوص المصرية، ولوحة موجودة حاليا في المتحف المصري مسجل فيها ايه تصارع الحيثيين والميتانيين والاسرائيليين وهو طردهم. تمام.
ايه، فقال لك انه احتمل ان يكون هو، الى ان اصيبت مومية الملك رمسيس الثاني بفطر تآكل في الاطراف، فقال لك لازم ما فيش حل غير ان الموميا دي تتعالج بره، تتعالج بره. فطبعا ايه، كان من ضمن الداعين لعملية المعالجة بره علماء اثار يهود. فرفض الرئيس السادات خروج الموميا. ليه؟ لان اليهود كانوا عاوزين ان بعد ما يعالجوها يعملوا دراسات عن سبب موته، ولو ثبت ان هو الفرعون اللي اخرجهم هيسرقوا الموميا ويعملوا له محاكمه سوريه فين؟ في تل ابيب. خلاص. فطبعا ايه، رفضت الى ان تدخل اليونسكو وحمل على عاتقه عمليه حمايه ايه؟ الموميا. الموميا يا جماعه طبعا ايه، الملك رمسيس الثاني، موميا رمسيس الثاني اتعمل لها تكريم ما اتعملش لاي ملك عايش حتى الان. الموميا كانت طبعا ايه، يحميها في الجو 5 طائرات حربيه. الموميا بمجرد انه هبطت في مطار شارل ديغول في فرنسا، المدفعيه ضربت 21 طلقه تكريما لموميا الملك رمسيس الثاني. الحكومه الفرنسيه بكاملها كانت في استقبال الموميا. اتعمل موكب من ميدان الوفاء او ميدان الكونكورد اللي فيه مسله الملك رمسيس الثاني، والمسله لفت عليه اكثر من مره وخدت طريقها لعمليه المعالجه. وبعد ما خلصت المعالجه طبعا عملوا لها هرم زجاجي عباره عن غرفه عمليات مخصوص. بعد ما عملوا لها المعالجه ابتدوا يعملوا لها دراسات على سبب الوفاه. فالدراسات دي طبعا اخرجت نتيجه ان هو ميت باختناق في الشعيبات الهوائيه. الفريق الطبي يا جماعه لما تكلم عن القصه دي وقالوا، فقال لك ان القرآن الكريم ذاكرها. الفريق الطبي كان بكامله اسلم، تمام. فاسلموا طبعا لما عرفوا ان القرآن ذاكر دي من حوالي 1350 سنة، ذاكر الفرعون وان ربنا نجاه بدنه. طبعا اليهود لما شافوا الموميا، الرئيس السادات اصدر قرار جمهوري بعودة الموميا. والموميا حاليا في قاعة المومياوات في المتحف المصري. ده بالنسبة للفرعون الخروج. الحاجات برضو التانية المعقدة اللي هي فكرة التحنيط. التحنيط من العمليات المعقدة جدا يا جماعة، لحتى الآن السر ما تعرفش. عرفوا بعض الأدوات اللي كانت تستخدم في التحنيط، تمام، ولكن التركيبات والتداخل والكلام ده ومواقيت التداخل محدش عارفها حتى الآن. قال لك ان هو كاهن التحنيط ده كان بيستدعوا كاهن التحنيط ويستدعوا الكهنة المرنمين. مفيش رابط بين البر الشرقي والبر الغربي. كهنة البر الشرقي بيسلموا الملك الميت لكهنة البر الغربي، وكهنة البر الغربي يبتدوا عملية التحنيط. المحنط ده بيجيب 5 حاجات معاه: ملح نطرون، قطع وزهور وورود واخشاب، بعض النباتات اللي بتدي ريحه كويسه وينتج عنها زيت زي العرعر والقرفه، تمام. لفائف الكتان، الرايتنج، والرايتنج دي ماده صمغيه. بيقول لك كانوا يضعوا الميت على سرير اشبه بالاسد. بعد ما بيحطوه على السرير ده بيغسلوه كويس بالميه، تمام. بعد ما يتغسل كويس بالميه بيفتح الجنب الشمال ويدخل الكاهن، يطلع ب4 حاجات: معده، امعاء، رئتين، كبد. خلاص. بعد ما بيطلع دول يبتدي تفريغ المخ من فتحه موجوده اعلى الانف. في فتحه اعلى الانف موجوده بتوصل للمخ، فيبتدي يفرغ المخ من خلالها. بعد ما بيفرغ المخ بيضع مكانه قرفه وعرعر عشان تدي ريحه كويسه. اول حاجه يعمل طريقه الحمايه الاولى يا جماعه، ان هو ينقع الميت في ملح النطرون عشان يسحب الميه، عشان الميه هي اللي بتصيب الشيء بالتعفن. فعشان يسحب الميه دي يصفيها من يصفي الجسم كله من الميه. بعد ما بيصفيه بيعالج القلب كيميائيا ويرجعه، لان القلب هو الباعث الرئيسي في عمليه الحساب. بعد كده يضع قطع الزهور والورود مكان الحاجات اللي شالها دي ويقفل. احنا عارفين ان الميكروبات بتدخل للجسم من خلال المسام الموجوده في الجلد. خلاص. فيدهن بالرايتنج ويعرض لدرجه حراره. الرايتنج ده طبعا يسيح ويتغلغل، يقفل المسام، تمام. وبعد ما بيقفل المسام يعمل طريقه الحمايه الثالثه بان هو يلف او يكفن بلفائف الكتان
ويوضع الميت في تابوتين، تابوت من الحجر وتابوت من الخشب، ويحطوا الميت على زحافة ويروحوا المعبد يعملوا له الصلوات والترانيم الجنائزية، وبعد كده ياخدوه ويطلع بيه على المقبرة. في الدفن بيحضر الدفن مين؟ أكبر أبنائه، تمام، لأنه بيعمل له مجموعة من الطقوس، طقس اسمه فتح الفم، طقس اسمه طقس التبخير، ويحضر مع أبنائه وزوجاته، وبيجي مع زوجات الملك ده بعض النائحات المحترفات اللي هم زوجات العمال الموجودين هنا فين؟ في البر الغربي، عشان يساعدوا الميت في النحيب عليه، تمام، خلاص. والعدود حتى ان يا جماعه الحاجات اللي كانت بيعملوها زمان، اللي يحطوا الزهره والسماك في وشهم والكلام ده كله، دي عادات فرعونيه ومتصوره في مقابر الاشراف، وهم بيلطموا على خدودهم وبيحطوا الزهره الحاجات دي اللي كانوا يحطوها زمان الستات كانوا يعملوها الموت. ده فكرة سريعة عن التحنيط. الدفن طبعا اللي احنا قلنا بيصيب القلب. اتفضل يا باشا. لا، احنا عرفنا الكلام ده لما اتحللت مومياوات والناس عملوا عليها دراسات، يعني المومياوات اللي اتحللت، تمام، لا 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 ولا حاجة. طبعا الحساب يا جماعة كان يوضع قلب الميت في كفة والريشة علامة الحق في كفة. لازم القلب يكون خالي من الذنوب والأثام أخف من الريشة. طبعا الميت قبل ما يدخل للمحاكمة دي يا جماعة، المحاكمة دي كان يشرف عليها 42 قاضي، كل قاضي يرمز لإقليم من أقاليم مصر. قبل ما يدخل للمحاكمة دي الميت بيتسأل مجموعة من الأسئلة، تمام، لازم يجاوب لا. أنا لم أمنع اللبن عن الأطفال، أنا لم أفسد، أنا لم أمنع العمال عن العمل، أنا لم أمنع الطعام عن الجوعة. أهم سؤال، بمجرد ما بيجاوبوا خلاص يدخل عملية الحساب. أنا لم ألوث ماء النهر، تمام. فمجرد ما يجاوب على السؤال ده ويدخل للميزان اللي احنا قلنا عليه، اللي بيوضع قلب الميت في كفة والريشة علامة الحق في الكفة. لازم القلب يكون خالي من الذنوب والأثام أخف من من الريشة. كان القلب أخف من الريشة، تمام، بياخدوا بيعلنوا براءته وإن هو خالي من الذنوب والأثام ويدخل الجنة المتخيلة. لا، كان القلب أثقل من الريشة. في حيوان خرافي مركب من 3 أجزاء، رأس ذئب، مقدمة أسد، مؤخرة فرس النهر. الحيوان ده اسمه عمعم ومعناها الملتهم، وجات من كلمة عمعم كلمة همهم يا جماعة، لأن هو بيلتهم قلب الميت بياكله، تمام. وده مذبح الإله أنوبيس فين؟ في العالم الآخر.